اليوم ان شاء الله بدي اعمل رقاقة، رقاقة حورانية، وعدتكم بدي اعملها. شوفوا المكونات: بصل كمية كبيرة، دجاج، انا بدي احط بطاطا لانه بينحط معها بطاطا، لا تتنمروا. في عندي سمسم وعندي لوز، واهم شيء زيت الزيتون. okay تابعوني. هلا نحط زيت الزيتون كمية وافية، okay. والبصل اهم شيء بالاكلة هاي، البصل. okay. وبعدين عندي البهارات، في الكمون، طبعا الكمون مهم كتير مشان النفخة، والكركم ملك الطبخ، الفلفل الأسود، شوية كزبرة، وبهارات، 7 بهارات. هلا البصل هذا بنتركه تا يذبل شوي، بنبلش الخطوة الثانية. okay نتركه شوي حتى يذبل. okay هلا هذا البصل تقريبا مش استوى، يعني اتدبل. هلا بدنا نحط الدجاج. ضروري الدجاج لازم مع البصل. صوري لي الطنجرة. هاي الحشوة تبع الرقاقة يا جماعة. okay بدنا نتركها تستوي تقريبا نص سوا. في ناس بحطوها نية عادي، بس لازم تكون نص سوا افضل. جربوها انتم، جربوها بالطريقتين. حطيت الدجاج على البصل، شايفين؟ هاي الدجاج بالبصل. هلا بنحط البطاطا. على فكرة بالبطاطا كثير طيبة، كثير ناس بيعملوها وانا جربتها. okay هلا بنتركها شي 5 دقائق وبعدين بنبلش بالعجين. طبعا هاي الحشوة. okay تابعوني.